واحنا شباب السلمية وشبالها بنخمد الفتنة مع كيالها بالصبر والحكمة نفك أطفالها لا واجهت لا خير في ردادها احنا لها مهما تعينه من دول بموالها احنا لها لو يستعن بالجن في طوالها فاحنا اليمن بجنوبها وشمالها لو هددونا بالسجن واغلالها لا واجهت لا خير في ردادها احنا لها والطائرات والهاونت وافعالها مدافعه نرقص على ضبالها دبابته ترحب وحي قبالها ثورة ورب الكون صيرنا لها لابد ما تنجع مثيل امثالها لا واجهت لا خير في ردادها احنا لها ما يستطيع فرعون يتصدى لها حتى ولو يأمر بذبح أطفالها لو ترمي السحرة جميع حبالها شعب اليمن لا قال كلمة قالها لن يقدر النمرود على إفشالها لا واجهت لا خير في ردادها احنا لها حتى ولو يحرق جميع أجيالها ما يرقد إلا لا ضرب بنعالها ولو جمع من كل قوم ذالها لو يفعلوا أزمة بكل أشكالها احنا لها احنا لها احنا لها احنا أولو بأس شديد ساعة حماها والوقيد بالسلم قربنا البعيد وبصبرنا ذاب الحديد ونصرنا أصبح أكيد بالحسم نفعل ما نريد ونبني اليمن الجديد احنا شباب السلمية واحنا الأسود الضارية أهل الصدور العارية ندك عرش الطاغية وعصابته والمافيا لو يطلعوا وينزلوا باينتهوا وفي الآخر بايرحلوا أو في القفص بايدخلوا في المحكمة يتحاكموا وفي الآخر بايفهموا وعندها يتندموا احنا لها قواتهم غاراتهم دالاتهم ورصاصهم وسهامهم ورماحهم وجموعهم وجنودهم وعوانهم قنواتهم لياتهم لفاتهم وافواههم قولوا لهم قولوا لهم قولوا لهم احنا علي بشعالها احنا لها والله هيأنا لها احنا رجال الحرب واحنا ابطالها واحنا شباب السلمية وشبالها بنخمد الفتنة مع كيالها بالصبر والحكمة نفك أطفالها